السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، نهاركم مبروك. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم الخدمة ديال واحد ال bracelet اللي شاركته معكم من قبل، ولكن دابا غادي نشارك معكم الطريقة ديال الخدمة ديالو بواحد الطريقة اللي هي واضحة أكثر. كيف ما كنشوفوا غادي نحتاجو هذا العقيق هذا كريستال رقم 6. بالنسبة للكمية ديال العقيق فيعني نحتاج واحد الكمية اللي نخدموا منها، يعني ما يخصناش، يعني ماشي بالضبط يعني يكون واحد القياس يعني معين. فنحتاجو واحد القدر بحال ما هذا، فهذا القدر هذا راه ممكن غادي يشيط منه. وغادي نحتاجو هذا القيطان هذا، هذا القيطان هذا خاص بال bracelet، فراه كيتباع في المحلات اللي كيبيعوا العقيق ويبيعوا الخيط، يعني اللي كيبيعوا اللوازم ديال الخياطة. كيف ما كنشوفوا غادي نحتاجو هذا القيطان هذا، وغادي نحتاجو واحد المقبض اللي غادي نشدو به صافي. فدابا ركزوا معايا، من بعد ما غادي نقطعوا واحد متر و40 سنتيم اللي غادي نقطعوا من هذا القيطان هذا، فركزوا معايا. دابا كيف ما كنشوفوا قطعنا متر و40 من هذا القيطان هذا، واثنين على جوج غتولي بحال 70 سنتيم مدوبله، يعني فيها جوج تاع القيطانات. فكما كنشوفوا دابا غادي نشدوا القيطانات بجوجهم وغادي نحرقوهم بهذه الطريقة هذه، باش غادي نركبوا حبه ديال العقيق الاولى بحال ما هكا، يعني تجمعوا هاد القيطانات بجوجهم بحال ما هكا بهذه الطريقة هذه. كيف ما كنشوفوا دابا من بعد ما حرقناهم يعني ولاو مجموعين القيطانات بجوجهم، غادي نجيبوا حبه ديال العقيق وغادي نركبوها بهذه الطريقة هذه، يعني غادي يدوزوا القيطانات من وسط منها بجوجهم بحال ما هكا. وغادي نجيو حتى الاخير ونخليو واحد القدر ديال واحد 20 سنتيم بحال ما هكا صافي. ودابا غادي نثبتو القيطانات على السيبوره بهذه الطريقة هذه. فدابا عاد غادي نحتاجو هذا المقبض اللي قلت من قبل بحال ما هكا. بالنسبة لهاد السيبوره غادي نقلبها لان هاد البلاصة هادي دايرة فغادي تملص، فغادي نخدم يعني بالجهة الثانية بحال ما هكا. دابا هاد الفيديو هذا فراه يعني على المباشر، يعني ما كاينش فيه يعني المونتاج، وما غاديش نسرع الفيديو. انا كنسرع الفيديوهات من قبل غير على حسابي باش ما ياخذوش واحد الوقت اللي هو طويل، اما هاد الفيديو هذا ما غاديش نسرعو. كيف ما كنشوفوا دابا هاد الحبة ديال العقيق ركبناها دوزنا يعني قيطانات بجوجهم. فدابا غادي نشدو القيطانات بحال ما هكا، دابا غادي نفتحوهم من الزدير زديناهم، وغادي نعقبو دابا غنحرقوهم، يعني كل واحد نحرقوه بوحديتو بحال ما هكا باش يولي يعني رقيق. دابا من بعد ما حرقنا القيطانات بجوجهم فغادي نجيبو حبه ديال العقيق بحال ما هكا، غادي نركبو هاد الاول يدوز بحال ما هكا بهاد الطريقة هادي، وغادي نجيبو القيطان الثاني وحتى هو غادي يدوز بنفس الطريقة، غير هو القيطان اللي كاين في اليمين غادي يدوز لليسار، وديال اليسار فراه غادي يدوز لليمين بحال ما هكا بهاد الطريقة هادي. فراه الخدمة ديالو ساهله وكيطلع زوين صافي بهاد الطريقة هادي. ونعاقبو دابا نزيدو هاد الحبة ديال العقيق حتى توصل عند اختها الاولى بحال ما هكا بهاد الطريقة هادي. ودابا غادي نركبو جوج تاع الحبات صافي بحال ما هكا. دابا جوج تاع الحبات اللي غادي نركبو يعني بنفس الطريقة، القيطان ديال اليمين فراه غادي يدوز لليسار، وديال اليسار فراه غادي يدوز لليمين بحال ما هكا. ونجبدو القيطانات بجوجهم بحال ما هكا صافي. ونزيدو دابا هاد الحبات ديال العقيق حتى يوصلوا عند الاولى بحال ما هكا. دابا ركبنا وحده في الاول، وعقبنا دابا ركبنا وحده، وعقبنا ركبنا الجات، وغادي نعقبو نركبو ثلاثة صافي بحال ما هكا. القيطان ديال اليمين كيدوز لليسار، وديال اليسار فراه كيدوز لليمين بحال ما هكا صافي. ونجبدو دابا هاد القيطانات بجوجهم بحال ما هكا. ودابا غنعقبو نركبو 4، ودابا 4 ديال الحبات بحال ما هكا صافي. ونجبدو دابا القيطان ديال اليمين ونجبدو القيطان ديال اليسار بحال ما هكا صافي بهاد الطريقة هادي. هاد البراسلي هذا فراه الخدمة ديالو ساهله وكيطلع زوين بحال ما هكا، فراه كيحتاج غير شوية ديال التركيز. وبالنسبة للوان فراه كيبقاو اختياريين. دابا من بعد ما ركبنا 4 فغادي نركبو دابا 5، ودابا 5 ديال الحبات ديال العقيق بحال ما هكا. ودابا من بعد ما ركبت 5 فراه غادي دابا نولي نازل كنقص. دابا ركبت 5 فدابا غادي نركب 4 باش نبدا غادي دابا نازل كيف ما خدمت دابا في الاول، يعني بديت 1 2 3 4 5، فدابا غادي نبدا 4 3 2 1 صافي بحال هكا. دابا ركبت 4 الحبات ديال العقيق ها هكا. دابا من بعد عفوا ما كنوصلوا ل5 فكنراجعوا دابا بالنقص، يعني كنوليو كنقصوا. دابا ركبنا 4، ودابا غنعقب نركب 3. ودابا 3 ديال الحبات كيف ما كنشوفوا بحال هكا، ها الطريقة هذه. ودابا غادي نعقبو نركبو 2 ديال الحبات بحال هكا، 2 تاع الحبات. دابا صافي غير بالخاطر، دابا هاد الخدمة هادي كتبغي غير شوية ديال الخاطر، صافي بحال ما هكا. اما دابا فراه غادي نركب وحده بحال ما هادي بحال ما هكا. دابا وحيده، يعني الخيط او القيطان ديال اليسار كيدوز اليمين، وديال اليمين فكيدوز اليسار بحال ما هكا. دابا كيف ما كنشوفوا الزواقه فراها كملات. دابا خاصنا غير هاد الحبة هادي اللي كاينه في الاخير. فدابا من بعد ما سالينا الزواقه فغنجمعوا القيطانات بجوجهم بحال ما هكا، وغادي نجيبوا حبه وحده بهاد الطريقة هادي. نجمعوا دابا القيطانات وغادي نركبوا، يعني القيطانات بجوجهم غيدوزوا من وسط من هاد الحبة هادي بحال ما هكا. دابا هاد الحبة هادي كنديروها غير باش كنجمعوا بها الزواقه تاع العقيق، يعني يبقى مجموع ويبقى مكروف بحال ما هكا. وبالنسبة للوان فراه كيبقاو يعني اختياريين على حسب كل واحد يروم على حسب اللبسه اللي عنده. كيف ما كنشوفوا دابا فحصلنا على هاد النتيجة هادي. فدابا غادي نديرو واحد العقدة هنايا باش هاد الحبة ديال العقيق تبقى ثابتة وما ترجعش لنا لهنايا للخلف، وتبقى الزواقه ديال العقيق مجموعة بحال ما هكا، يعني عقده عادية بهاد الطريقة هادي. وبالنسبة للناس اللي كيسولوني على حسب البيع واش كنبيعهم، فراه كنبيع الموديلات اللي كيكون فيهم بحال الاحجار الكريمة. اما بالنسبة لهادو فهادو يعني غير يعني تعليميين، بالنسبة يعني الا بغى يخدم شي حاجة لراسو او لوليداتو، او لا بغى يديرهم حتى مثلا مشروع وبغى يخدمهم، وكان هو مثلا كيدير شي طابله في الشارع، او مثلا عنده شي محل وكيبغي يصايبهم ويعلقهم مع الاكسسوارات فممكن. اما بالنسبة لي انا لا بغيت نبيعهم هادو فما يمكن لياش مثلا غادي نصيفط بحال ما هذا ال bracelet هذا، لان مثلا ما كي يعني القيمة ديالو ما غالياش، ما يمكنش مثلا غادي نخسروا عليه يعني توصيل وبزاف ديال الامور. مازال كيكون فيهم الاحجار الكريمة فراه كيكونوا دايرين شوية الثمن، فلهذا الا صيفطناهم ما كيكونش مشكل. هذا ما كان. وكيف ما كنشوفوا دابا من بعد ما درت دابا هاد العقدة هنايا، فالجهه الثانية كذلك فغادي نديروا عقده بحال ما هكا بهاد الطريقة هذه. ودابا غادي نخدم معكم الساروت، وحتى هو غنخدمو يعني بطريقة يعني عادية، ما غاديش نسرع الفيديو غير على حسب الطلب ديالكم، لان بزاف ديال الاخوة سولوني على حسب كيقولوا لي الفيديو سريع، وانا راه الفيديو كنسرعو غير على حسب الوقت، لان كيكون وقت كثير، لهذا كنسرع الفيديو باش يعني نقدر يعني نشارك معكم الموديل. كيف ما كنشوفوا دابا كنحصلوا على هذه النتيجة هذه بحال ما هكا. فدابا غادي نصوبوا الساروت، فركزوا معايا. فدابا كيف ما كنشوفوا غادي نصوبوا الساروت بحال ما هكا. غادي نجمعوا دابا ال bracelet بهذه الطريقة هذه، نقادو دابا القيطانات ما يكونوش يعني ملويين على بعضهم بحال ما هكا. وغادي دابا نجيبو واحد الطرف تاع القيطان بحال ما هذا، وغادي نتنيوه على جوج، يعني الطرف تكون فيه واحد 60 سنتيم ونتنيوه على جوج او اكثر، يعني هو راه غير 60 سنتيم كافيه. بحال ما كنتنيوه على جوج ونديرو هاد العقدة الاولى بحال ما هكا بهاد الطريقة هذه بحال ما هكا. ركزوا معايا، يعني راه غير عقده عادية بحال ما هكا. ودابا هاد القيطان هذا اللي راه طالع من الفوق هو اللي غادي نسبقو من التحت بهاد الطريقة هذه بحال ما هكا، وغادي نجيبو الاخر من تحت منه بحال ما هكا، وغادي يرجع يهبط من هنا بحال ما هكا. ودابا غادي نخدمو دابا العكس، دابا هاد القيطان هذا هو اللي طالع دابا من الفوق، فهو اللي غادي يسبق من التحت بحال ما هكا، وغادي يجي الاخر من تحت منه بحال ما هكا، وغادي يهبط من هنا بحال ما هكا. فراه هذه هي الطريقة ديال الخدمة ديال الساروت. فكيف ما كنشوفوا فبهذه الطريقة كنخدموا الساروت. فدابا نبقاو خدامين حتى نخدموا يعني ابتداء من سنتيم، سنتيم ونص حتى لجوج سنتيم لهاد الساروت هذا بحال ما هكا. صافي بهذه الطريقة هذه، ونبقاو دابا خدامين حتى نخدموا يعني سنتيم ونص او سنتيم ولا جوج سنتيم بحال ما هكا بهذه الطريقة هذه. فدابا انا مازال غادي نزيد واحد شوية، نخدم واحد سنتيم ونص كنظن باش يجينا مزيان. بحال هكا. صافي بحال ما هكا بهاد الطريقة هادي. كيما كنشوفوا دابا انا راه خدمت هاد القدر هذا، هاد القدر بركة. فدابا هاد القيطانات هادو فراغ نقطعهم بحال ما هكا بسهولة، يعني بهاد الطريقة هادي. وغادي نجيبو البريكه وغادي نحرقوهم بحال ما هكا بهاد الطريقة هادي، بحال ما هكا. دابا نجمعو البراسلي بهاد الطريقة هادي بحال ما هكا، يعني نشدو التوازن ديال البراسلي بحال ما هكا. ودابا هاد القيطانات ديال الجناب فغادي نشدوهم بحال ما هكا وغادي نحرقوهم باش غادي نركبو حبه ديال العقيق. صافي بهاد الطريقة هادي. وغادي نركبو دابا حبه ديال العقيق بحال ما هكا، يعني غيدوزو القيطانات بجوجهم منا. صافي بهاد الطريقة هادي. نزيدو دابا هاد الحبة ديال العقيق حتى عند الساروت، وغادي نخليو هنايا واحد 6 سنتيم، يعني نعبرو على الجهة الاولى بحال ما هكا 6 سنتيم غنخليو هنايا، وغادي نديرو عقده بهاد الطريقة هادي بحال ما هكا. صافي ونقطعو دابا هاد القيطانات وغادي نحرقو هاد العقدة هادي باش ما تبقاش تفتح بحال ما هكا. صافي بحال ما هكا. وتنحصلو دابا على هاد النتيجة هادي كيف ما كنشوفو، يعني الساروت كيجينا بهاد الشكل هذا بهاد الطريقة هادي. وبالنسبة للزواقه فراه كتجينا بهاد الشكل هذا بحال ما هكا بهاد الطريقة. وبالنسبة للوان فراه كيبقاو اختياريين على حسب دابا كل واحد دابا ويروم على حسب اللبسه اللي عنده. كيف ما كنشوف دابا انا عندي على حسب الطلب، على حسب هاد اللون هذا، هاد الموف، فراه خدمت بهاد الموف هذا. وممكن يعني ندخلو حتى لوينات، نقدروا بحال مثلا دابا هاد الحبة هادي نديروها في لون، وهادي في لون، وهادي في لون، وهادي في لون، والوسطانيه في لون، يعني الخامسة اللي كاينه في الوسط بلون، وتعطينا يعني موديل اللي هو رائع. لا بغينا نخدمو يعني بجوج اللوينات. كيف ما كنشوفوا دابا هذا ال bracelet فراه كيجينا بهذا الشكل هذا. وهنا في الجناب يعني في الحزام فراه كيبقى غير القيطان عادي، يعني باش كتبقى هاد الموديل هادي كتبان يعني simple وخفيفة في نفس الوقت، وفيها زواقه زوينة بحال ما هكا كيف ما كنشوفوا. صافي. وهذا الموديل كيف ما كنشوفوا فراه كيجينا بهذا الشكل هذا. فهذه هي النتيجة النهائية. فكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، لان هذا الفيديو خليته يعني كيف ما هو كيف ما صورته، فخليته ما سرعتش الفيديو غير باش يعني توصل الفكرة، لان بزاف تاع الاخوة سولوني على حسب يعني الفيديو كيكون شوية سريع. انا فراه كنسرع الفيديو غير على حسب باش ما ياخذش واحد الوقت كثير، لان كاين بعض الموديلات كياخذوا يعني التصوير ديالهم اكثر من ساعة، فراه ما يمكنش يعني ننزل ساعة كاملة. فلهذا كنسرع الفيديو غير باش يعني يكون الفيديو شوية خفيف ونقدر يعني نشارك الفيديو وتقدروا تستافدوا معايا. اما لا بقى الفيديو يعني كبير راه ما يمكنش لي غادي نشارك معكم يعني الموديل. فلهذا كيف ما كنشوفوا راه وقت ما كنكون خدام يعني في شي موديل فراه كنصور معكم يعني وكنشارك معكم يعني الخدمة ديالو. دابا غادي نجربوا على ايدي باش تشوفوا يعني كيفاش كيبان وهو ملبوس. هذا الموديل راه تاع البنات باش يعني للتوضيح، فغنجربوا دابا على ايدي باش تشوفوا يعني كيفاش كيبان وهو ملبوس. دابا كيف ما كنشوفوا فراه لبستو على ايدي، فراه كيجينا بهذا الشكل هذا. كيف ما قلت يعني من قبل فراه هذا الموديل ديال البنات، فراه انا غير جربته على ايدي باش تشوفوا يعني كيبان وهو ملبوس، كيجينا بهذا الشكل هذا. وبالنسبة للوان فراه كيبقاو اختياريين على حسب كل واحد دابا شنو اللبسه اللي عنده. فراه كيجينا بهذا الشكل هذا، زواق من الفوق وفي الجناب يعني غير القيطانات يعني رقاقين يعني بحال ما هكا simple خفاف، والساروت فراه كيجينا بهذا الشكل هذا. ودرنا دابا هاد الجوج تاع الحبات يعني هنايا في الاخير بحال ما هكا الساروت كيجينا بهذه الطريقة هذه. فدابا يمكن لينا يعني نزيروا العبار اللي بغينا ونرخفوا العبار اللي بغينا. صافي. هاد العقيق هذا راه رقم 6، وبالنسبة للقيطان فراه السمك ديالو 4، فراه كيتباع في المحلات ديال البيع اللوازم ديال الخياطة يعني اللي كيبيعوا العقيق. وبالنسبة للقيطان كيتباع للمترو وكيتباع حتى للجراره، اللي بغى الجراره غياخذها، اللي بغى يعني المترو فراه غياخذ المترو. والعقيق فراه يعني كذلك يعني كيتباع، كاين للخيط وكاين ديال العبار. صافي. هذا راه رقم 6 بالنسبة للعقيق. وهذا الشيء اللي كان، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش مشاركة الفيديو باش يستافدوا معنا ناس اخرين، ومتابعة الصفحة باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، و like الفيديو اللي عجبكم. وبالنسبة لكان الشرح واضح فخليوا لي تم باش نعرف بان راه الشرح راه واضح، او كانوا بعض النقاط يعني ما واضحينش فخليوا لي يعني السؤال ديالكم في التعاليق. ففاش كنكون يعني خدام في شي موديل اخر فراه كنطرق لديك النقطة يعني بطريقة غير مباشرة، فراه كنحاول كنركز على شي حاجة اللي ما بانت ليا ما واضحاش فكنحاول يعني كنوضحها اكثر. وهذا الشيء اللي كان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.